مساء الخير وصباح الخير للجميع. كيفكن؟ شو أخباركن؟ للصراحة ومن الآخر يعني في إشاعات جداد عم تبلش تطلع، فقلت رح صرح قبل ما ينتشروا أكتر. كلنا نعرف إنه صار لي فترة طويلة كتير ما صورت شي جديد ولا نشرت شي على مواقعي، وأنا عن جد بعتذر كتير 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 منكن لأنه عن جد حقكن علي. بما أنه سنوية قناة كراميش قربت، فأنا بعتذر كتير إنه ما رح أقدر أعمل شي جديد، بس حبيت نبهكن يعني مجرد تنويه، لأنه الإشاعات الجداد عم بتقول إنه أنا عاملة 3 كليبات وسكتش كوميدي، وكل هدول ما في شي منن أبدا للأسف، يعني الحكي كله مش مزبوط، فبتمنى إنه ما تصدقوه. بتمنى إنكن تعذروني لأني ما قدرت صور شي، وأكيد يعني لو ما في أسباب خاصة ما كنت رح أعمل هيك، فبتمنى إنكن تتقبلوا الموضوع.